مثابرة والأمل والإصرار. أنا ريم الكباب، عمري 22 سنة، بدرس بتدو محاسبة ومعلوماتية مهني. أنا سورية الجنسية. كنت أدرس بمدارس تدرس المنهج السوري في لبنان. تقريبا درست للقسم تاني اللي هي شهادة البكالوريا، وهون كانت ستوب. طلع قرار بتوقيف تدريس المنهج السوري، وهو السبب اللي قعدنا كلياتنا بالبيت. اللي كانت هون ستوب، ما بقى في مستقبل، ما بقى في علم، ما بقى في شيء، بدك تقعد بالبيت. فكتير صعب انك تلاقي حل لهذا الشيء او هي مشكلة. لجأت لاني اعمل دورات، لانه اطور من نفسي لاوصل لمحل او لثبت رجلي على الارض، لحد ما وصلت لقرار انه انا اعمل دورات شيء يقدمني، مثل دورات الكمبيوتر، كول سنتر، موبايل ابليكيشن، دي ام ال، اي شيء. المهم انا اكون عم بعمل شيء، كون انا شيء بالحياة، ما اكون ملغية. لحد ما لقيت حل لاني ضبط ورائي واشتغل عليهم، ولقيت الحل وسجلت بمحاسبة ومعلوماتية بمهنية. كان في تعقيدات كتير كبيرة بالتسجيل بسبب تعديل الوراق. أخذت معي تقريبا شهرين وأنا عم جيب وراق من سوريا، وراق من هون، وراق لازم صدقها، وراق لازم وقعها، لحد ما الحمد لله مشي الحال وقدرت سجل. وبهي اللحظة ما كنت مصدقة إنه أنا عن جد فيني سجل، وإنه أنا سجلت. أنا شخص ما كان عنده شخصية أبدا، يعني أنا كنت استحي، ما أعرف أحكي، صوتي كتير واطي، اتلبك وقت اللي أحكي، ما عندي جرأة إني وقف وأحكي حتى. فهذا الشيء خلى شخصيتي تقوى. الدورات اللي أنا عملتها عملت عندي شخصية، جرأة، علي صوتي، السؤال ما نعيب، كلمة ما بعرف ما غلط. لازم الشخص يقول أنا ما بعرف لحتى هو يتعلم الأشياء اللي ما بيعرفها. حلمي أول شيء إنه أنا أخلص دراسة. حلمي إنه أنا أكون شخص ناجح، حقق الشيء اللي أنا بدي إياه، أكون ناجح بالشيء، وأعرف إنه أنا اخترت صح، وكون أكيد عند حسن ظن أهلي، عند حسن ظن ثقتهم فيني، وحقق اللي هن ناطرينه، النتيجة اللي هن ناطرينها قدمها.